المطلوب منكم ايقاف زورق حالا. المطلوب منكم ايقاف زورق حالا. هذا اخر انذار. المطلوب منكم ايقاف زورق حالا. هذا اخر انذار. هذا اخر انذار. اطلق النار. واش تخمم دكتور؟ كل واحد خدا رصاصة في راسه. وفي رايك انت منين جاتهم الضربة؟ ما نقدرش نقول لك درك، نخبرك بعد l'autopsie. ما عندك حتى فكرة الان. الرصاصات ما خرجوش. انا في رايي يكونوا ضربوهم من فوق. امين، واش رايك؟ ينجم يكون اي واحد، même الصيادين خرجوا وبالقصره قرصوا. حب نتائج l'autopsie هاد العشية. C'est bon، هيا رفدوهم. وجد لي تيراكس امين، هكذا نبلغوا الجزائر على الشيء اللي وقع. سمحي لي، mais لازم نزيدو نعطلو شوية. عندنا ربع جثث، ما عندنا ما نزيدو نستناو ولا واش حتى يطيحوا علينا كي الشتا. على الاقل نكملوا التحقيق نتاعنا، هكذا يبان لنا كاش خيط ولا فرضية. ضحكتني، خيط ولا فرضية؟ sinon نقولوا علينا فاشلين، فاتتنا القضية. وعلاش ماشي صح؟ عندنا ربع جثث وما عندنا حتى اشارة اللي توصلنا للمجرم. وعلاه وربع جثث ماشي اشارة؟ اغلق فمك وادخل. صباح الخير. صباح الخير، عسلامة. ما عندكمش غرفة؟ كاين غير هما، الصيف خلاص وحنا خدمتنا غير في الصيف. قولي تحبها على البحر ولا على الجنان؟ على البحر خير. عطي له الغرفة رقم 9. طول معنا ولا ايامات برك؟ من بعد نقول لك. المهم مرحبا بك. تفضل. تفضل. شكرا. على بالك باللي الخليج تاع رمضان الحوات وبونوار حب يديهولو، إيه ما لا يكون واحد منهم قام بالجريمة باه يركبها على الاخر. وتظن انت بلي الناس من مقامهم يقوموا بهذه الجرائم؟ كي ما تهدرش خير. هاي دخلوا. Tout de suite. نوض. Affaire واحدة أخرى. Commissaire، انا حكمنا جماعة في الخليج. من بعد، من بعد. الو كيندي، هاي سلكت لها. ايه، واش تحب؟ ها؟ وكلا عندنا ضياف. نعم، راك تتكلم. الو، راه يقول العقيد بن سليمان. نعم حضرات، ما كانش على بالنا، اعتذاراتنا. صح. ما كان حتى مشكل سيد العقيد، هي الوقت صعيب والحذر مطلوب. كاش ما يكون جديد راني نعلمك، ها؟ مع السلامة. اسمح لنا. الله غالب، ما على بالناش. معليش، راكم ديروا في خدمتكم، c'est bien، très très bien. نعرضكم تشربوا حاجة؟ تفضل. جزيرة بابا عروج. الآن راهي خالية من السكان، قعدوا فيها غير الأرانب. على بالك بلي الأمير شارل وديانا سكنوا فيها أسبوع. تحب نزوروها؟ لا لا، من بعد. شوفي، تبعت مليح القضية وبحث فيها كثير. نحب نسمعكم انتم اللي راكم هنا في الميدان. القضية قضية ضحايا مقتولين من طرف ناس مجهولين، وحتى الآن رانا نتجاهلوا الأسباب. أنا موافق معك، لكن راح نشوفوا هذا مع بعض. الناس هنا عايشين بصيادة الحوت وصنع الفلين. وكاين صراع كبير بين deux clans، ال clan تاع بونوار نتاع الفلين وال clan تاع رمضان الحوات. زوج رجال متخاصمين على ملكية الأراضي اللي دايرة على الخليج. والقضية راهي في العدالة. نحب نعرف شكون هاد الناس وش هو التأثير تاعهم في المنطقة. واحد فيهم رمضان، مجاهد ودار التورة وعنده هيئة نتاع بطل. لكنه شعبي. هو بونوار؟ بونوار وليد البلاد، متحضر ومن طبقة راقية. مالو استعملوه في التورة، والآن عنده معمل راه يشمي مئات العائلات. بونوار ورمضان. بونوار ورمضان. تتصوروا الناس كبار، ولاد عائلة، موالين خير، يقرصوا هكذا على les touristes؟ بالك عندهم معاونين تاعهم. مشيتوا la crique؟ سألتوا ناسها؟ في la crique ما كان حتى واحد غير البراكة تاع بورايس. هاد التحف هذه الشخصية نتاعي، كاين اللي من عهد الروماني وكاين اللي من عهد الفينيقي. Intéressant، intéressant. وعندي حتى تاع العصر النوميدي. شوف، وهذه التحفة هذه؟ ما نعرف، على حسب ما راني نشوف، تكون من العصر الروماني. يعني عندك فكرة ما قبل المسيح وبعد المسيح. هذه التحفة هذه من القرن 21 بعد المسيح، sûr. ممكن الأسبوع اللي فات. الأسبوع اللي فات؟ عسلامة، ريحت شوية. راني شفت السيارة ديالك خدات ضربة كبيرة، بصح ما تخممش، نعرفتو لي مليح. شوف هادو مفاتح سيارتي، نعطيهم لك استعملها حتى نخدموا لك ديالك. تفضل. شكرا. بلا مسير. Allô, oui. Papa, bonjour. Ça va? Ça va, oui. C'est pas vrai, هنا في جيجل. أنا نكمل على 6 تجوز عندي ومن بعد تديني. صح، d'accord, OK بابا. صح، tout à l'heure. صح. يصاوب لي الكاجوات اصاحبي، هاك رش الحوت رش. واش كتجبر بحال اليوم سي رمضان؟ ها هو باش تشكر، هاك شوف ماشي حاجه. ها النهار وبركته. يا لطيف، ما يخصنا غير هاد الركب. سيد اللوسي. اهلا سي رمضان، واش راكم؟ لاباس بخير؟ صحيت صحيت. راك مستدعي غدوه على 11 في المحكمه. ولو كان ما تشوفنيش؟ راني خدام سي رمضان. على بالي باللي راك خدام، وحفار القبور تاني يخدم في خدمته. لا غالب. هيا هات هات نمضي الورقه تاعك. ها انا نمضي بصبعي اخي، معليش. تصلح تصلح. هنا هاي يا سيدي. اسمع يا ولاد، هاك البونيطه هذه وصلها له الطوموبيل. هاك. يعطيك الصحة سي رمضان. غير مزيان، اليوم الناس الكل تاكل حتى من مصاصين الدم. أهلا سي رمضان، مرحبا بك، تفضل. القضية طولت يا سيدي، 10 سنين وما زلت ما فراتش. ومازال زيد طول. الأرض أرضي، ورثها على بابا وجدي، عندي شهود وعقود العائلة كامل. عقود العائلة ما يخلفوش عقود الملكية، والقانون واضح. الخليج راه رزقك، إذا خصمك ما عندوش البديل. وين رانا احنا؟ في بلاد القانون وإلا الفوضى؟ كاين أخطر من هذا. السي بونوار عنده تسريح رسمي باش يستغل غابة الفلين الموجودة في الخليج. الخليج ما فيهش الفلين، ما فيه غير الحشيش والحجر. اسمع يا سي الداودي، أنا ما درتش الثورة باش يجي خبيث كما هذاك يدي لي ملكي. بالعقل بالعقل، حتى لدرك ما خسرناش القضية، وري اشري عليه تسريح استغلال الغابة. كيفاش نشري ملكي؟ شوف، دافع على القضية ومن بعد نشوفه. رايك، لكن خليني نقول لك القضية تاعك صعيبة. صعيبة، والخبر يجيبوه التوالا. شوفي، هذه اخر مهمة نتاعي نكملها بنتي وراني ليك. وتقعد معايا pour de bon. Pour de bon. مساء الخير عليكم. مساء الخير. Soupe de poisson. Moi aussi. نعم. Dorade ما عندك؟ L'espadon. اعطيني une tranche d'espadon. Et vous? Une tranche d'espadon comme mon papa. وش هاد الصراع اللي وقع ما بين بونوار ورمضان؟ سمعت باللي كاين خلاف ما بيناتهم على الارض اللي دايرة بالخليج. La crique وين صابوا فيها اربع جثث. La crique، ايه. تتصور بابا باللي هاد الناس تاع جاه وقدر يرجعونا جيجل la Sicile. بصح فيها موتى. انا شاركت في التشريح بابا، وعمق الرصاص اللي كاين في الجسد يبين باللي طلقوا عليهم على بعد 200 متر et avec précision. Fusil à lunette par exemple. بابا s'il te plaît، جينا هنا باش نتعشاو، دير لي interrogatoire ورمضان والجريمه وبونوار. اسمعي لي بنتي، اسمعي لي. هي تقعد معايا بابا، الدار واسعة. ما نحبش نقلقك يا بنتي. Je suis sur une enquête. ندخل نخرج. راني نعيط لك. على خير. الحفل مناسبة ولا؟ لا، ما كان حتى مناسبة، عرضت حبابي باش يشربوا معنا كاس برك. اسمح لي ما نطولش بزاف. ها؟ ما يكون غير خاطرك، تفضل. باين boîte de nuit. ما كان والو، هذه سهرة خاصة بالأصدقاء وهذا ما كان. أصدقاء. عندك la licence؟ سي بورايس. سي بورايس. أهلا. Commissaire كيندي، هذا شرف ليا كبير. حتى حاجة ما تخفى لكم. جيجل بلاد صغيرة. والملل حكمة هنا. كي تجي شخصية كبيرة كيما أنت لازم تكون تسمع. أنت اللي ساكن في la crique تاع رمضان؟ نتاع بنوار ثاني. أنا سمحوا لي نخليكم. بنوار هو اللي خلص ليا. أنا كنت نظن تعيش بالفن تاعك. بنوار خلى لي la crique نتاعو، حطيت فيها الورشة، فيها الفخار الفينيقي، فيها les bustes romains، فيها. اسمح لي، votre vaisselle ne m'intéresse pas. سيدي ال commissaire ما يهتمش بالفن نتاعك، يهتم غير باللحم البارد. تفضل معايا commissaire، ماذا بيا نحكي معاك. واش عندك تحكي لي؟ يظهر لي انت اللي حبيت تسالني، تفضل. واش تعس على حساب بونوار؟ المواج، الرمل؟ الرمل ما تقدرش تصور قد عندك الحق. جيجل كبرت والبنيان تاني كتر، عادوا يسرقوا الرمل بالكماين. وانا في la crique نعس ندافع على القانون. تشرب حاجة؟ لا صح، عندك سلاح؟ واش من سلاح؟ باش تدافع على القانون، باش تعس على الشط. عندي بكحله صغيرة، كي نسمع الحس في الليل نخرج ونقرص في السماء، وكي يسمعوا لي يهربوا. واربعة المقتولين تاع la crique سمعت بهم؟ أنا قلت لك عندي بندقية ما تقيسش فيل على 10 مترات، كيف تحبها تقيس واحد ما بين العينين على بعد 200 متر؟ كيفاش عرفت؟ قلت لك جيت للبلاد صغيرة وشي اللي صرا فيها الناس بكل سمعها. وفي الليل تجوش هذوك الزوار؟ عندي معرض تاع لوحات يمكن يهمهم الفن تاعي. La peinture au couteau. Quel couteau? C'est de l'humour noir. مرحبا commissaire، مرحبا. Enfin شفناك. يشرفنا نكونوا احنا الاولين اللي تمرحبوا بك. تفضل. اسمح لي، جيت خدام وما عنديش الوقت. عارف، ما عليناش. دكتور تركي والمستشارة القانونية. دكتور تخدم في المستشفى؟ لا، الدكتور فيه biologie علم البحار. الدكتورة تاعو جابها من la Norvège. La Norvège نعرفها مليح، عديت واحد عطلة تماك، كنت نعمل ski في la station مالمو. انت تاني؟ Bien sûr, bien sûr. واش هو الخلاف اللي بينك وبين رمضان؟ القضية تافهة خلاص، ما نعرفش علاش ديروا عليها كل هاد الحس هذا. رانا ما تفاهمناش على جال قطعة أرض. المحاكم راهي معمرة بهاد القضايا. زيد commissaire، القضية هذه ماهيش من مقامك، هذه تاع شرطة محلية وخلاص. لكن فيها زوج سواح مقتولين. هذوك خاطروا بنفوسهم. شكون اللي قال لهم يروحوا يصيدوا الميرو في الخليج هذاك؟ والدنيا ماهيش مأمنة خلاص تما. الناس كامل هجرت الخليج. والأراضي الفلاحية هاملة. هذيك ما تصلح لا للفلاحة ولا للبنيان. وما تهمش بعض المقاولين؟ مالا علاش هاد الصراع على أراضي اللي ما تصلح لا للفلاحة لا للبنيان؟ قضية شرف. هذيك أرض نتاع العائلة هذيك. أنا ما نديرش business، أنا درت مشروع اقتصادي وصناعي، وعلى هذيك اللي جبت دكتور تركي معنا. احكي له. هو مشروع نتاع ferme aquacole، l'élevage industriel. بالك الخليج يصلح لهذا المشروع. البحر عاد ما يكفيش، والصياده التقليدية انتهت. التجربة هذه خديناها من دول سبقونا في هذا الميدان، منا على 10 سنين 50% من الحوت المستهلك راح يكون اصطناعي. فهمت دروك علاش هذاك رمضان يكرهني؟ الصياده بالطريقة التقليدية انتهت. هو الماضي، انا المستقبل. المشروع نتاعي انا رايح يخلق مناصب شغل، ينمي المدينه. لكن يلزم تربح الشرع قبل. من الجهة هذه مانيش مقلق، خلاص خلاص خلاص. والحالة الامنية؟ الحالة الامنية تحسنت، الناس فاقت وتعقلت، وهذا هو الوقت اللي لازم الانسان ينفيستي فيه. وبورايس يسكن في البراكه تاع الخليج في la crique، تعرفوا؟ ما عندي حتى علاقة معاه انا بورايس، ما نعرفوه ما يعرفني، هو في حده وانا في حدي. يعطيكم الصحة، على خير. راني نعاود نشوفكم بدون شك. ال commissaire امال. ال commissaire امال هذا كل المكتب تاعها. صحيح. امينه. اهلا. تفضل. كلمي لي على بورايس. كان يتاجر في المخدرات، حكموا عليه 5 سنين حبس ما دارهمش. 5 سنين ما تجوز حتى نهار. C'est curieux, non؟ شكون يعرف؟ بالك كاين جماعة موراه. بونوار مثلا. ما شكيتش. القصة صرات في عنابه، وبورايس عنده عامين ملي راه في جيجل. عنده عامين وسكن بهاد السهولة في الخليج. كاين عصابة قوية لحد الان مازال ما لحقنا لهاش، ونظن باللي بن عمورها على راسها. ويخدم كذلك في التحف المزيفه. هادشي مسموح به مادام ما عطى حتى وثيقة تثبت اصالتها. عنده بن عمو ممكن يكون على راس عصابة يخدم في التحف المزيفه، هذا عنده الناس وراه. حبيت نشوف رمضان الحواد. اليوم الجمعة ما يخدمش، يكون في ال port. السلامة. صباح الخير سي رمضان. عديتوا على الاولين وخليتوني انا الاخر. البنه في المجمر. البنه في المجمر. يقولوا عليك ولد البلاد. بصح مشيت صغير. عرفت باباك الله يرحمه، انسان طيب ومن عائلة شريفه، وطبيبه بسمه بنتك هي قعدت هنا. الانسان ما يديرش واش يحب. شوف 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 هذيك الطبيعة، شوف شوف هذاك المنظر. ما عندكش الحق تروح وتخلي بلاد كيما هذه، بلاد اللي عندها بحر وعندها مناظر وعندها طبيعة كيما هذه، تروح وتخليها. بلاد اللي عندها كل هذا الشيء ما نقدروش نقولوا عليها باللي راهي فقيرة. شرط يتهلاو فيها ولادها. هذا هو راس المشكل. هذاك بونوار على بالك واش راه يدير في الخليج نتاعي؟ L'élevage de poissons. صار على بالك حوت اصطناعي. وين صنعاء دورات كاوتشو 50 حبه في المتر، واش راح ياكلوا هذا؟ من فضلك قريت المناشر نتاعهم، هاد الناس قادرين ياكلوا حتى الوسخ نتاعهم، حابين يرجعوا الانسان مزبلة. ما تبالغش سي رمضان، هذا دخل في اطار تطور البلاد والاحترام يا لاله، احترام الطبيعة. انا بحار، انا بحار ونحرث البحر كما الفلاح يحرث ارضه. الحوت نتاعي نظيف طبيعي كما خلقه ربي، ما جاش من شيرنوبيل. نزيد نقول لكم حاجة، مادام راني حي ما نحب حتى واحد يلوث لي البحر، واللي يحاول نكسر له عظامه. طرحش عليه الاسئلة؟ هو علاه؟ هو قال كلش. سكندي، راك معروض عندي غدوه ان شاء الله العشاء. رانا نتعشاو على 8، وسقسي اي واحد ينعت لك الدار، راني معروف. وغدوه ان شاء الله اطرح السؤال اللي حبيت. اعطيني جيكو لحم. ما عندناش. وهذا مبيوع. على بالك القانون ما يسمحلكش. القانون اللي تهضر عليه مازال ما وصلناش. مازال ما وصلكش. معليش. واش راح تجيب لنا بن عمك؟ ما تخلعنيش. جي نهارك. امشي روح، مسختوا لنا البلاد، خمشتوا لنا المدينة انت ولد عمك. نتلاقاو. هذه بياسة شابة. على السلامة سي عيسى. يسلمك، اهلا. جاي تشري الحوت واك؟ اذا حب ربي. قول لي غير الخير، ما خرجتش اليوم؟ ال chalutier نتاعي طاح en panne ولازمني شوية حوت fraîche لل restaurant. سي عيسى، الايامات اللي فاتوا ما سمعتش البومبات. الشدة في ربي، اليوم حي وغدوه ميت. سبحانه. بابا ياك كنا كيف كيف كي شفنا البابور اللي هرب من الخليج. وين شفناه؟ وين شفناه؟ يا اخي كنا بعاد بزاف. والخطره الاخرى كي زدنا شفناه. ما تلوموه ويخرط بركي. البحر كان مهول وما قدرناش نخرجوا. لا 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 شفناه وخويا كان معايا. راك متحقق يا وليدي؟ شفت البابور يومين ورا بعض. نحلف لك غير شفناه. او يستخيل برك يا اخي، طفل يا اخي ما شاف والو. معليش سي عيسى. سي عيسى. معليش معليش. سي عيسى، المهم ان شاء الله نشوفوك بخير. ان شاء الله. هيا بالسلامة. الله يهنيك. صحة. الله يعاونك. سلامة. صحة. وش بيك؟ هبلت، درنا في المشاكل، حبت باصينا. شفت البابور كيما راني نشوف فيك يا اخي، ياك ديما تكون لي ما تكذبش. يا اخي جايح يا اخي، ما تكذبش عليا انا، بصح على الناس معليش. هيا قدامي. ظلام في ظلام، واش يفرق قط كحل في بيت مظلمة، بالأخص إلى القط مفقود. بسمع، النية تاعي هذه هي، نحبك نتزوج بيك. لا لا جمال، ماشي دوكا. تربية الولاد ماشي سهلة، وأنا حابة نكمل اختصاصي في الجراحة. صباح الخير بنتي. Bonjour papa. Ça va؟ صباح الخير سي كندي، لاباس؟ الحمد لله الله يخليك. قول لي، الجتين الاولين هذوك مازالوا هنا؟ لا لا بابا، داوهم عليهم ودفنوهم. هيا نروحوا نهضروا في المكتب. اسمحوا لي انا نخليكم. صباح النهار. سلامة، bye bye. ودوم l'autopsie؟ Oui bien sûr. وما لاحظتي والو؟ الشيء الوحيد اللي كان يلفت الانتباه في الجثتين، كانوا مضروبين في مضرب واحد تحت العنق. يا اخي قشو مازالوا هنا وما شفتي والو في لباسهم؟ حوايجهم كانوا شوية مشمخين وجسامهم كان فيها رمل. رمل؟ هذاك ونخرجوا من البحر. رمل على جسامهم؟ علاش جسامهم بابا؟ ايه. وهذا الشيء ما حيركش؟ كانوا يعوموا. خمي بنتي خمي، كي نخرجوا من البحر نغسلوا جسدنا قبل ما نلبسوا حوايجنا. صح بابا، عندك الحق. هادو هما حوايجو بابا. معمرين بالرمل، donc قتلوهم على شط البحر، لبس لهم الحوايج وحطهم فوق ال rocher وين لقاو الجثث. يكونوا راحوا les rochers بعد ما عاموا. والحوايج معمرين بالرمل ما تدخلش في البال. راني موافقك. لازمنا نصيبو الشط وين جا منه هذا الرمل. ممكن الرمل يختلف من الشط للشط، وبرك بالميكروسكوب نعرفوا المكونات تاعو. ونجمو ندقوا الجهة اللي جا منها هذا الرمل. mais bien sûr. مالا تكل على الله. وخدمتي كيفاش؟ يا اخي هذا نسيبي. ها؟ مالا عاوني. سمحوا لنا نخليكم. Cette bouteille de plongée est constituée de trois éléments. عندنا la robinetterie, عندنا un corps وعندنا un socle avec son sanglage. La robinetterie permet le montage de ce que nous appelons un détendeur et qui nous permet de respirer sous l'eau. السلام عليكم. سلام. ماذا بيا تعاونوني. لقاو الزوج من صحابكم مقتولين في العوانه. جات الشرطة وعطيناها كل المعلومات اللي عندنا. على بالي ولكن جيت لمعلومات اضافية للتحقيق. هاد الزوج والفين يعوموا مع بعض، ils font équipe. Oui، كانوا يصيدوا كيف كيف، jamais يتفارقوا. والقلل هما اللي جابوهم. الاغلبية هما اللي جبروهم، البعض منها صحيحه واصليه والبعض الاخر راهم مزور. لازم تكون مختص باش تفرق بيناتهم. مزورين جابوهم الورشة تاع بورايس. عنده ورشه؟ عنده ورشه ايه. هاد القلول يحطوهم في قاع البحر ويخلي لهم شهور، وبعد مده يتبدل لونها ويتغلف بالحشيش وال coquillages، هكذا تبان باللي اصلية. بورايس ما يعرفش يعوم، يكلف الغواصين يحطوا القلول في قاع البحر. نحتاج زوج غواصين غدوه الصباح. هاك شباب اليوم وريت تشوف انت. نعطي لكم فيه 20,000. زيد لنا شوية يا عمي. هيا 25. صح يا عمي عمر. ادوها الكوزينة. عندهم سهر في الصياده. شكيت راهم يصيدوا ب les explosifs. الدراري يصيدوا ب les explosifs. واش تحب دير؟ راهم يخدموا على شرهم. سيارتي وجدت؟ قالوا لي غدوه ان شاء الله على 12 توجد. ما تقلقش روحك، استعمل سيارتي. صحيح. حوسنا كاع la crique ما لقينا والو. إما كاع القلل اللي كانوا في عمق البحر باش يقدموا تكسروا. يمكن رماو عليهم حاجة ثقيلة. ربما كيتهول البحر. البحر يتهول من فوق مش من تحت. شوف هاد التكسيره هذه جديدة، وما ضايعش عليها الحشيش. تقدر تقول لي شحال عندها من المدة هذه تقريبا؟ ظهر لي واحد 15 يوم هكاك. 15 يوم. Commissaire كيندي، مادام راك هنا اروح نفرجك في المتحف نتاعي. مع هذا عندك متحف ها؟ هذه اشياء قديمة وفيها نلقاو الجمل. عندك راديو؟ عندي مراسلين في العالم واتصل بهم، اقدر نحي الوحش في الليالي طويلة. اتفضل commissaire، نوري لك الورشة نتاعي. مكان مليح للمراقبه. وبالاخص في الليل كي يخرجوا les chalutiers يصيدوا، منظر رايع. وحتى حاجة ما تخفى عليك، اللي يخرج تشوفوه، اللي يدخل تشوفوه. وهاد الحركة تساعدني بزاف في الاعمال الفنية نتاعي. وهاد الايام ما لاحظتش حاجة غريبة؟ لا، من غير الحركة العادية تاع الجمارك. Justement، على البابور ما شفتش un yacht ولا une navette rapide؟ شرب. انا هذا ما عندي ذنب، نطلب ربي يغفر لي. السيارة هذه تاع عمر المعلم تاع l'hôtel. نتاعي توجد العشيه. تعرف زوج غواصين اللي لقاو مقتولين؟ نعرفهم، ايه، يعاونوني ساعة على ساعة يطلعوا الفخار من قاع البحر. طلعوا الفخار، ما يطلعوش حاجة أخرى؟ واش تقصد commissaire؟ ما عندي حتى علاقة بهذا الشيء. لقاوهم مقتولين على 5 كيلومتر من هنا. لقاوهم مقتولين على 5 كيلومتر، ممكن تنقتلوا في جهة أخرى. هذا ماهوش مشكلي. وش هو المشكل تاعك يا سي بورايس؟ Commissaire، أنا فنان تشكيلي ونحترم القانون. أنت تحترم القانون؟ Commissaire، كيندي مش مركة تاع تقاشر؟ أبو يوسف يعقوب ابن إسحاق الكندي، ولد في العهد العباسي في القرن الثاني الهجري، ملقب بفيلسوف العرب، مؤلف 270 كتاب حول العلوم والفلسفة العربية، حامل معه عظمة الإسلام اللي تجهل حتى وجودها يا جاهل. عرفت درك السلسلة نتاعي إسماعيل كندي. صبر يا الحاج، صبر. لا يا بنتي، خلاص مدام ما تخميش، هيا يقعدي بنتي، قعدي مدام ما تخميش، بنتك انا نستكلف بيها. لا يا بنتي، غير يومين برك تعمل التحاليل ومن بعد ترجع لك بنتك. خلاص مدام، هيا تجي معايا البيرو تاعي ونهضروا. هيا. نسكنوا في حومه فقيرة، باباهم مات وخلى لي 3 دراري، والعاليه هي الكبيرة، والمرحوم ما خلانا حتى مدخول. انا اللي نخدم عند الناس، نمسح، نغسل الحوايج. لو كان ماشي هكذاك بنتي كان رانا ضعنا. وهذ العوام اللي فاتوا الناس كانت عايشة بحقد في قلبها، ونهبوا، قتلوا، سرقوا، وصار اللي ما صار، تعدوا علينا وعلى بناتنا. العالية يا بنتي اللي تمنيت نكبرها ونقريها وتخرج لي طبيبة كيما انتي. هذيك الليلة يا بنتي ما ننساهاش. كيفاش هذا يظهر عليه ناجح؟ في الفنين ما عندي ما نقول، بصح في البحر والحوت والو. والمشروع نتاعو l'élevage des poissons؟ يا سي اسماعيل، الخليج فيها الرمل والتيربو لازمو العمق والحجر. اذا حبيت تربي ال marbré ولا la dorade oui، ال turbot لا. المشروع هذا نقول لك راهو ما ينجحش. بعض الناس يلقاو اللذة تاعهم كي يتقرعوا. يتقرعوا لما يمصوا دم خاوتهم. كل واحد يتحاسب على افعاله. مريم بنت خويا. شوف معايا، هاو رمل الغلط. وهاو رمل الصحيح. شوف هذا الرمل، نظن يناسب مع الرمل اللي صبناه فوق الجثث. رمل واحد من نفس الشاطئ. وين صبتوه؟ الخليج، دايما الخليج. عندنا مشاكل في الخليج. ليلة 11 أكتوبر. في ذيك الليلة لاحظنا بلي كاين زورق خرج في عرض البحر يمشي بسرعة فائقة. وكانت المصالح نتاعكم في دورة عادية؟ لا، علمونا. وشكون اللي علمكم؟ مجهول. والأخبار جانا عن طريق الموجات السرية. مشينا للمنطقة واستعملنا الإنذار العادي، les sommations d'usage. الزورق كمل، احنا طبقنا عليه القانون وغرقناه. المكالمة هذه ممكن جات من بركة بورايس. ممكن. ما لا يخدم من ومن، يخدم من جهتين. كل شيء راه موجود هنا. خير عليكم. بالضبط واش هو الموضوع اللي يهمك؟ اللي قائمة الملاكين الجدد الموجودين في هذه الناحية. الأملاك الجديدة ولا الأملاك القديمة؟ ال10 سنين الأخيرة تكفيني. هذا يطلب لنا شوية وقت. خذ راحتك، أنا صبور وعندي كل وقت. شوف شوف شوف، وناس الحرام قاعدين ينزلوا في ال matériel في la crique. إذا فهمت مليح، كل الأراضي اللي دايرة بالخليج مبيوعة إلى شخص واحد. كل شيء مبيوع إلا هاد القطعة نتاع الأرض اللي جاية على طرف الخليج. علاش؟ هاد المنطقة قايم عليها صراع كبير، وهاد الأرض ما تتباعش مادام المحكمة ما زالت ما قررتش شكون هو مولاها الحقيقي. رمضان الحوات ولا بونوار؟ صحيح. Et la seule plage de sable elle est dans cette zone. يعني الرمل ما موجود إلا في هذه الجهة هذه. الرمل ما هو موجود إلا في هذه الجهة. إلا فهمت، اللي يبيع هذه المنطقة يترفه في دقيقة. ما فيهاش شك. نعم، خليه يدخل. مرحبا بك commissaire. تفضل. راني رحت للسجل العقاري. ايه، ومن بعد؟ اكتشفت انك قمت ببيع وشراء بعض الاراضي العقارية. راه المشكل حتى الاراضي اللي متخاصمين عليها رمضان وبنوار في الخليج. خدمتي نقرب بين المشتريه تاعي ونقترح عليهم احسن صفقات. واراضي الخليج تدخل في احسن صفقات؟ لا، الخليج لا، راه عليه نزاع كبير والمحكمة مازال ما فصلتش فيه. اكتشفت كذلك باللي كل هذه الاراضي عندها مشتري واحد، la Compagnie Méditerranéenne d'Investissement. القانون ما يمنعش. حتى على الاراضي اللي تباعت بطريقة غير قانونية. تحصلنا عليها بواسطة حكر حكمي، وعندنا عقد ايجار فيه 99 سنة. 99 سنة؟ مسافة طويلة. الاستثمار تخمم لبعيد. حتى على الاراضي اللي ما تصلحش للاستثمار؟ ما تصلحش الان، لكن القوانين تتغير، وقانون يغير قانون، اللي ما يصلحش اليوم ممكن يصلح غدوه، والاستثمار تحسب بعيد. قوانين، ها، استثمار. يا واحد الخبيث، نقتلك نقتلك، احشم على عرضك، بليس اللي في الخبش نتاع فيها. بالعقل بالعقل يا سي رمضان، بالعقل. Du calme du calme. اسمع، هنا راك في المكتب تاعي انا. ها؟ حبيت تبني، ابني فوق ارضك، ما تبنيليش فوق ارضي، تبع جرتي راني نبعيك. هنا راك تعديت الحدود. Attention, c'est une violation de domicile. Tranquille. العقل يا سيدي، هيا تفضل. نهايتك الدم بيني وبينك. الو، جوزي لي المعلم. خذوا لي البصمات وخذوا الصور معاك. انت ليك شفت الشرطة. طلعوا الكوميسارية. بونوار قتلوه والتركي حكموه. اذا نقصت انت نقاسو حنا، وقادر تنقاس بلا ما ننقاسو حنا، فهمت؟ هذا اخر يندار. ديري recherche على التركي. تركي كيفاش؟ بن علي بن محمد. بن علي بن محمد. Date de naissance؟ 20/11/63. اسمي ماه؟ مهني عايشة. تركي بن علي، né le 20/11/63 à Jijel, diplômé à Oslo، شهادة عليا في علم البحار، chef de projet chez Bounouar. تركي بن علي، biologiste، chef de projet aquacole، élevage de poissons، شركة بونوار. المولود في 20/11/63 بجيجل. تحصلت على شهادة عليا في بيولوجية علم البحار، جامعة أوسلو. لقيناك في مكان الجريمة، تقدر تحكي لنا واش صار؟ كنت نخدم في المكتب انا وسي بونوار، دخل علينا سي رمضان، رفد la statuette وحب يتعدى على سي بونوار. انا هنا تدخلت، سي بونوار طلب مني نخليهم وحدهم، خرجت وخليت الدواس مازال بيناتهم. من بعد مده انقطع الحس، رجعت المكتب. ما لقيت حتى واحد. لقيت سي بونوار مرمي في الارض. واش كان يدير سي بونوار في الارض؟ ميت. وكيفاش عرفت باللي كان ميت؟ شفت الدم وتاكدت من النبض نتاعو و la statuette مرمية فوقه. والسي رمضان؟ ما لقيتوش. يا جماعة يا جماعه، ما يكون غير رمضان اللي خسر سي بونوار. لازم نعرفوا علاش قتلوه. هيا نروحوا لدارو، نروحوا له ونطلبوا منه علاش قتلوه. لازم نخلفوا الرصاص على سي بونوار. هيا هيا هيا. يا جماعة، سي بونوار قتلوه. يستاهل الخبيث هذاك، واش ينيكلو اذا داروا l'attentat. لا لا، ماشي attentat، على بالهم شكون. راهم يقولوا سي رمضان هو القاتل. ما كانش منها. درك طلعوا الخدامين تاع بونوار لدار سي رمضان باش يخلفوا التار. راكم تحقوا. شفتهم طالعين، حبوا يعرفوا علاش قتلوه. هيا يا جماعه، نطلعوا حنا تاني، لازم نعرفوا واش صرا. سي رمضان يستحقنا نوقفوا معاه، هيا نطلعوا. هاي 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 هاي. شوف، على بالي اللي انت بريء. كده 40 تدوني الحبس. شوف كيف فيا، اعطيني 24 ساعة ونتلقاك. تبعني. هي بسمة يا أختي، اليوم أنا فرحانة بزاف. هذا المكان، البحر، تقول عليه جنة فوق الأرض، جنة. من اليوم هذه هي الجنة تاعي. صح، البحر وهذا l'endroit جنة فوق الأرض. بسمة، توعديني كل ما تجي هنا تجيبيني معاك؟ واش تاكلوا؟ الحوت تاع اليوم فريشك. مليح. تسقسيني الا فريشك. اعلم بلي الحوت نتاعي حي على بعض المشتريه، واذا ما خلصش في نهار على بالك واش يصرى له؟ واش يصرى له؟ نرجعوا للبحر ويعوم. ما تجيب واش حبيتي. هاي الهضرة كيفاه. قول لي، ما كاينش بزاف مشتريه اليوم؟ شهر اكتوبر ميت، ما فيش الخدمة. الاسبوع اللي فات جاوني زوز مشتريه برك اجانب، ماشي من هنا يا اخي، فهمتني؟ مراة وراجل. لا لا، زوز رجال ما عجبونيش. وعلاش، داروا مشاكل؟ ايه، بصح ماشي حاجة كبيره. تحب نحكي لك؟ عائلة من هذه المنطقة جاو يفطروا هنا. هي القصة صرات عندها واحد زوج سمانات هكاك. قصة عجيبة. أنا دخلت. وفي الفندق عمرو بطاقة المعلومات؟ داو معاهم باش يعمروهم في الغرفة. قعدوا ليلة وحدة ومن الغدوة راحوا، ما خلاوش حتى البطاقات. وهذا الشيء وقع في ليلة 11 أكتوبر. صح، كيفاش عرفت؟ وكان عندهم ال bagage تاعهم؟ حاجة خفيفة. واحد منهم واقيلا هز يا قيطارة والآخر واقيلا ترمبيطة. ودوق هاد الحوت ناكلوه ولا رجعتوا للبحر يعني؟ صح، اسمع يا حليف القعدة، هو هنا في الفريقو. سمحي لي الدكتور بسمة معلول. هكذا. هذا الجهة صحيح. Merci. Bonjour papa. Et alors؟ قطعوا له يدو، قاس بقنبله يدويه. نقدر نهضر معاه؟ على بالي شوية يقدر يهضر. بدا يفيق. راك تسمع فيا يا وليدي؟ قل لي وين صبت القنبلة؟ لازمك تقول لي باش ما يصراش لصحابك كيما صرا لك. وين صبتها؟ في دار بورايس. بورايس؟ بورايس درب، قال درب. وين راك رايح الحاج؟ C'est sûr ما تجيش تسهر معنا. هيا هيا معنا. C'est bon, c'est bon، راني عيان، كملوا سهره وحدكم. ليلة سعيدة. الحال يا بنتي؟ كاين حاجة راهي محيراتك، احكي لي يا بنتي عليها، احكي لي واش راكي مخبية في قلبك، خليني نقسم معاك الغبينة. حميد عيط لي في التليفون وقال لي البكا يا بنتي ما يفيدكش، حبيتي تمرضي روحك. هو خدم الكوارط وشرا سكنه. الحمد لله يا سيدي يا ربي، في عود تفرحي راكي تبكي. نهار الجمعة راهو جاي، راح يدير العرس ويديني معاه. مبروك عليكم يا بنتي. شتي اللي يشد في ربي ما يخاف، ربي رحمته واسعة واسعة. ايما ما نقدرش نتزوج به. يا بنتي واش بيك؟ الطفل اللي يحبك ويجي النهار اللي يفهم واش صرا في هذيك الليلة. ما نقدرش يا اما، ما نقدرش. يا العالية يا بنتي، شوفي حالتنا كيف راهي دايرة، والبلاد راهي حامله تقل، وحنا واش نقدروا نديروا؟ نصبروا حتى يفرج ربي. هو واش ذنبو يخلص غلطة الاخرين؟ واش ذنبو؟ قولي لي. والله كي رايحة العالية. اللي خانو الزهر يا يما يرضى بمكتوب ربي. يا بنتي وانا وخوتك تخلينا، لمن تخلينا؟ ربي رحمته واسعة. سكندي دكتور، دكتور، والله يا الطبيبة، دكتور، بنتي وش بيها؟ هربت، جاها التليفون، خرجت لي من الدار. وما قالت لك والو؟ ما قالت لي والو، خرجت تبكي وتجري وتقول الجنة الجنة الجنة، وين الجنة وين؟ علاش صرا هكذا؟ علاش؟ علاش ربي الظلم؟ علاش؟ طلبنا والو يا ربي، طلبنا والو يا ربي، حبي برك نعيشو في الهنا يا ربي، حبي برك نعيشو في الهنا يا ربي، برك نعيشو في الهنا يا ربي، برك. عالية. انا جبناه، عقبوه. انزل. اطلع الجراج. الو، oui، اطلقوا. OK. هيا هبط. هذه المرة سلكت، المرة الجاية non. رمضان بريء، كل هذه التهم تخيطت على ظهره. بصح عندنا الأدلة الكافية، السبب والشاهد. واش تحب أكثر من هذا الشيء؟ Justement, y a trop de preuves. الشاهد نتاعك هو المشكل، كان موجود في المكان اللازم وفي الوقت المناسب. خريج من جامعة أوسلو وين عمره ما حط رجليه فيها. C'est-à-dire؟ قلت له باللي مالمو station de ski في la Norvège. وعلاش ماشي صح؟ مالمو مرسى في la Suède. إذا كذب عليا كذب عليك. ما كانش مشكل، نقدروا نتحققوا من الشهادة نتاعو. لا، هذا يطلب وقت طويل. عندي فكرة أحسن. وشنو هي؟ القيوا عليه القبض مدة 24 ساعة. والسبب؟ على بالك باللي يدو طويلة. كيفاش؟ Qu'est-ce qui nous arrive؟ وشنو هذا؟ الخديم يحوس على معلم يحميه، المافيوزي يتخبى من وراء واحد عنده الكتاف، العاهرة تحوس على واحد يحميها. من كبيرنا لصغيرنا كل واحد عندنا عم، بني عم، موظف، اخ كبير يحميه، يسترعبه باش يعفس علينا ويعفس على القانون. الامتيازات، التليفونات، البيستو، المال، بركات يا رمار. الشمس لو كان قادرين نغطيوها نغطيوها. كاين مواطنين والقانون امامهم، والقانون يطبق على الجميع. تلقي عليه القبض، والاسباب دبري راسك. خلاص اليوم يبات في الحبس. هو اللي قتل بونوار. وشنو؟ هو اللي قتل بونوار؟ ومن بعد نعطيك الدليل. 24 ساعة هذا ما كان، ونعرفوا الحقيقة. قولي جمال، ما تعرفش واحد يكون ماهر في l'informatique؟ نعرف، علاش؟ نحوس على واحد يصيب لي ال code d'accès d'un ordinateur، المعلومات اللي فيه تهمني كثير. انا في جيجل كاين واحد موزار في l'informatique. موزار؟ هاد البصمات تبين لنا بلي اليد كانت مقلوبة على شكل قوس، وضربت الضحية من الفوق للتحت. وبما أن الحركة من اليسار لليمين ما تكونش عندها قوة، إذا الضربة من الفوق للتحت كسرت العظام نتاع رقبة الضحية. على حسابك ماشي رمضان القاتل؟ Non، كاين يد أخرى. تفضلوا معايا نوريكم آثار البصمات. Bon، هنا عندنا البصمات الأولية، ومنا عندنا آثار البصمات اللي تمسحت بعد وضع القفاز أو المنديل. لبس قفاز ومسح بها بصمات رمضان، واللي تبقات منها تأكد التهمة على رمضان. Tout simplement. وفي رأيك أنت شكون هو القاتل؟ صعب دعوتي. الخبير في حوت التيربو. أو خرج، نتبعوها. الو بن سليمان. استنى شوف كيفاش راحت ليا. الخليج، تربية الحوت، حوت يبدا بالتي توربو. جرب توربو. جبتها. خرج لي تشوف الملف نتاع الفلين هناك. روح. تاريخ 11 من هذا الشهر، الليلة من قبل اللي تقتل فيها بونوار. الو commissaire امال. Oui، حتى تهمه ما هي ثابتة عليه باش نخليه مسجون. المعلمين بداو يتقلقوا، كلموك؟ ها؟ على بالك واش راك دير؟ راك تعديت على القانون. كلنا خارجين على القانون. كلمني على la Compagnie Méditerranéenne d'Investissement. La compagnie d'investissement عمري سمعت بها. L'ordinateur نتاعك يقول العكس. ما على بالي بوالو. وال code turbo على بالك شبيه تاني؟ ما على باليش، ما نعرفش. كيما تحب خليك. هنا كاين ثلاث حوايج: الخلا، ديابه، وهذوك. ماشي صح. ايه ماشي صح. اروح نقول لك. La compagnie d'investissement راح تشري الاراضي الكامل اللي موجودة على الشاطئ. غادي على بالي بها. زيد. والمقر نتاعها موجود في قبرص. على بالي بها ثاني. يمني الوسيط، لأن شركة أجنبية ما عندهاش الحق تشري أراضي جزائرية. والله يا سي كندي، والله ما على بالي بوالو. كما تحب. الشركة للاستثمار في الجزائر العاصمة المقر نتاعها. وشكون يسيرها؟ وراس ما يا سي الكندي، ما على بالي وراس ما. خلي يماك tranquille، ما كفاهاش جابت واحد كيما انت. تعرف كاش واحد فيها؟ ما ترداوتي. شوف، ما على باليش شكون راح يجي الاول، الديابه ولا هذوك. انت وزهرك. الو commissaire امال، يا ترفدي عليا هذاك التركي راهو في غابة اندرو. نتحمل كل مسؤولية، على بالي على بالي، d'accord؟ سي رمضان راك حر، تفضل. دعوة راشية بزاف يا سي اسماعيل. على بالي. هدمها وعاود بنيها من جديد. نهدمها؟ حبيت نقول بني باطمة وزيد من تحت كراجات وحوانت وتشوف المدخول كيفاش راح يكون. شوف اسي، الدار هذه ذاكرة فيها ريحة جدودي، ريحة والدي، حنا زدت حنا ترعرعت، ذاكرة رقعها ما تهدمهاش. هكذا انا وياك نحترموا التاريخ. انا مانيش انتهازي، ما نترفاش على ظهر جدودي، ما ندير الا واش عطانا ربي. فهمت؟ فهمت. ظن أنه القضية انتهت وقادرين نغلقوا الملف. تناهد التحقيق، تعرضت إلى عملية اختطاف الناس مسلحين، خطفوني ومن بعد تلقوني بلا ما نفهم. والأهم من هذا أني كنت ضحية محاولة اغتيال بسيارة مفخخة. أكيد أن التحقيق نتاعي قلق بعض الجهات، ولكن توصل إلى درجة التصفية الجسدية بهذا الشكل وين فيها ضحايا أبرياء غير معقول. ولهذا الملف باقي مفتوح. لو سمحت، ناوي نرجع لجيجل بصح هذه الخطرة باش نستقر ونعيش مع بنتي. سكندي، الجزائر أمانة في رقبتنا. هذا الملف وملفات أخرى تحتاج رجال كيما أنت، وأنت من الرجال اللي نعتمد عليهم. وعندي قضية أخرى نكلفك بها.